لا تكف دعاية داعش عن التبشير بدولة الخلافة، حيث الصحة والتعليم والشغل موفور لكل الناس. لكن خلف هذه الدعاية تنتشر كل مظاهر البؤس، وخاصة في الوضع الصحي. وتقول تقارير دولية إن إعدام الأطباء يأتي ضمن سلسلة من الإجراءات يقوم بها التنظيم باستمرار في حق من يرفضون علاج مرضاه. ففي الموصل مثلا يتذكر العالم كيف بث التنظيم قيام داعش بإعدام عشرات الأطباء، قيل بسبب امتناعهم عن معالجة جرحاه الذين تزايدوا في المستشفيات بسبب العمليات العسكرية والهجمات التي تطال مسلحيه. ولا يقتصر التنظيم على هذه الممارسات الإجرامية، بل أخلى جميع المستشفيات الرئيسية في المدينة من المرضى وخصصها لعلاج جرحاه. غير أن فداحة الوضع الصحي لا تقتصر على ذلك، بل إن الأدوية شحيحة في المستشفيات، وما موجود منها يستخدمه التنظيم لعلاج الموالين له. وتعيش المستشفيات الواقعة في دائرة سيطرة التنظيم وضعا يرثى له بسبب ندرة الأطباء وشح الأدوية ومواد التخدير، في حين تعمد قيادة داعش على استخدام المتوفر لمعالجة نفسها أولا وجرح التنظيم ثانيا. وعن الأمراض المتفشية أفادت منظمة الصحة العالمية أن الأمراض المنتشرة حاليا تشمل الجرب وداء الليشمانيا الجلدي، وثمة حالات إسهال بين النازحين لتلوث مياه الشرب. ومن جهة أخرى تعاني النساء الحوامل من وضع مزر، لأن النساء يلدن بالمنازل ولا تتلقى الحوامل أي رعاية صحية، إذ يمنع داعش النساء من المستشفيات على حد قول تقارير منظمة الصحة العالمية. ورغم هذا الوضع الصحي المتردي، يسعى التنظيم عبر وسائل دعايته رسم صورة وردية لدولة تتوفر فيها مقومات الحياة الجيدة، وتصدير نفسه على أنه الدولة الموعودة لجميع المسلمين بأنحاء العالم، ليجذب الخبرات التي سوف تصطدم بالواقع المغاير تماما على الأرض عند قدومها، ولكن بعد فوات الأوان.